قالوا تسير قلت ماني مسير، يكفون بالفسيار فتخانة ليدي، وانسان ولد الشيخ يبغينا سير يعطيني اللي مثل عنقل فريدي. وان ما ذبحت دهام ولا المير يحرم علينا لبسنا للجديدي. يا رات باللي ما له اجهل الحوير حمرة طواها القفل عقب الفديدي. يا رات به وصل جوابي شخير اللي بنى بالشيخ قافن جديدي. التذب حبله يا الوضيحي قصير خله يا بن بصري عسى ما تفيدي. أبوك قبلك ما ذبح كل خير ولذ تربكم غير القصايد حميدي. بالك من القلطات قلطة عفير يبغي يصيد الناس لا شك صيدي. إدهام شيخ الروم ما هو صغير طلعه وراكم يا الوضاحة بعيدي. واللي يريد الحرب قل له يهير عليه مرد ودنق لا يحيدي. من رازنا عنا ورايه يغير وعدونا لوزام لا بد يهيدي. وحنا على عصم الشوارب نجير بالشلف اللي تقطع وتين الوريدي. نركب على مثل الحمام المطير يوطن حديد ولبسه هلهن حديدي. كم واحد نخلي بثرهن متير عليه عكفان المخالب تعيدي.